السلام عليكم. في هذا الفيديو غنقول لكم الخدامي اللي خدمتهم في انجلترا واغلبيتهم هما الخدامي ديال التماره. هذه اول خدمه خدمتها نهار حطيت رجليا في انجلترا. حنا دابا راه في الازمه ديال الكوفيد وخدمتها لانه الوالده كانت توفات وما كايناش شي خدمه اخرى اللي نقدر نديرها من غير هذه، فلذلك كان عليا خصني نخدم باش نقدر نوفر الفلوس باش نقدر نرجع للمغرب. ولكن في ذاك الاثناء كان كل شي المطارات مسدودين، ازمه عالميه. المهم كما كتشوفوا هنا الوير هاوس فاش خدمت فيه عالم اخر. اغلبيه اللي شادين هذا المجال هما اوروبا الشرقيه وبالضبط البولنديين، وكتلقى هنا غير الاجانب واغلبيتهم ما كيعرفوش يدويو باللغه الانجليزيه. الوير هاوس او المخزن او المستودع هنا كاين بزاف ديال المنتوجات، بزاف ديال الكراطن اللي خصك تبدا تهز فيهم وتقادهم، وبتعبير اخر خصك تكون عندك لياقه بدنيه مزيانه وخصك تكون صحيح، لانك غتلاقى مع اصحاب اوروبا الشرقيه اللي كاع ما كيريتيو في الخدمه. هنا الاخوان انا كنصور غير المرحاض ديال هذا المكان هذا، كيفاش هو نقي وكيفاش محافظين على النظافه ديال المكان. ومن بعد هذه الخدمه خدمت في خدمه اخرى كما كتشوفوا في النظافه في سينسبريس. هذه الغرفه هذه كانت خدام مع الافارقه، وفي هذه الغرفه كانوا كيصليو، غرفه اللي ما عطيناش واحد الاهميه. المهم كان واحد الديكور في شكل، ولكن انا كنت كندوز الخدمه غير باش نجمع الصريفه. هنا البلاصه فين كنت كنسالي وكنجي ناكل. بطبيعه الحال الماكله كتكون على قد الحال، الساندويش كذا، الشيبس شي بيمو، وبطبيعه الحال القهوه ديالك او هوت شوكولات ولا الاتاي كتاخدو فابور من البلاصه فين بارك نتايا. وفين ما كنت كنسالي كنجي لهاد الخدمه فين كنرتاح. وبطبيعه الحال النظافه فيها كانت تعقيم وفي نفس الوقت وهو تنظيف المراحيض. وهاد الخدمه الاخوان الواحد اللي ما كانش عنده شي ديبلوم صحيح او ما عندوش اللغه هي هذيك او ما قراش شي قرايه، راه هاد الخدمه اللي كيخدم في الدول الاوروبيه او انجلترا بصفه عامه. وفاش كنت كنسالي كان واحد البايكري، واحد المخبزه اللي كانت كنلقاها مسخه بزاف، وكنجي هنا كنهز هاد لا ماشين هادي وكنمشي نغسل هاد الارضيه كامله. انا اللي كنت كنغسلها بهاد الطريقه هادي، وكانوا كيعطوني فيها غير هاد المخبزه بوحده خصني ناخذ 3 السوايع. ما كانش كتكفيني لانني كنلقاها كامله مسخه بالعجينه كامله. الارضيه هنا راه غسلتها مزيان وكنبقى نشطب كما كتشوفوا الخبز كرواسه. ولكن كنت فرحان انا بهذه الخدمه لانه ما كاينش واحد اللي كيتحكم فيك او كيقول لك دير هذه او ما ديرش هذه، لانه عندي الوقت ديالي غير هو وقت ضيق. خصك مثلا دير الامور ديالك دغيا كما كتشوفوا الازبال هنا ديال ماشي الازبال ولكن الخبز والعجينه. المهم مخبازه كتلقاها كامله بالخميره خصك تغسلها مزيان. ولكن هنايا انا دخلت في واحد الروتين خايب بزاف، نفس الديكور كيبدا يتعاود. هنا فاش كتدخل الخدمه بالبصمه، هنا البلاصه فين كتريح مثلا. هنا كان في ايامات الكريسماس، ماشي هذا الكريسماس هذا ولكن تقريبا دابا راه شي عامين. كتجي تريح هنايا كتلقاهم دايرين لك حاطين مثلا هنا كتشوف الليمون كلشي فابور، هادشي كامل كتجي لانه كما كنقول لكم الكريسماس كتاخذ كلشي اللي بغيتي خودها، فهمتي، كولها وكتمشي ترجع لخدمتك. هنا انا كنريح كنسالي بكري شويه وكنريح بما جات الوقت ديالي ديال المغادره باش كنخرج بحالي. غير في هذه الخدمه هذه لقيت واحد شويه الاشكال. ديما في الخدمه كنلقى الاشكال انا مع الانسان ماشي مع الخدمه. كما تكون خدمه تكون صعيبه وكذا كتبقى خدمه، فهمتي كيفاش، وكتخلص عليها. ولكن كنلقى اشكال مع بنادم ممكن ندير فيديو اخر ونقول لكم التفصيل في كل خدمه شنو المشاكل اللي لقيت فيها كتجربه ديالي انا نشاركها مع الاخوان. وكتكون عندك في الراس لربما تكون كتفكر في الهجره او لربما تكون مهاجر جيتي جديد فتكون لك صديقي في البال. وديما دير انك توكل على الله، راه ربي ما كيخيب حتى واحد. من بعد هاد الخدمه هادي وطرا ليا فيها مشاكل
خرجت منها وخدمت في خدمه اخرى في السبيطار. الاخوان راه كانوا عارفين الامور ديالي في السبيطار، اللي بقيت فيه تقريبا مده ديال 7 اشهر او 8 اشهر. وكذلك كان الاخوان حتى في السبيطار كيوقع لك مشاكل مع المهاجرين ومع بنادم، لان الخدمه عمرك تلقى فيها كخدمه مشكل من غير ان الانسان ما كيفوتكش. وهذا هي واحد الفيديو خفيف ظريف ديال السبيطار فين كنت خدام. السبيطار قريب ليا هنايا، كان من اجمل الخدامي لانها قريبه وناس مزيانين. ومن تما تحولت هنا كما كتشوفوا هذا المكان ديال البني، خدمت مع البنايه. هنا كتشوفوا هنا كاين البرد تقريبا كتلقى 0 درجة، -1 -2. وهذه كانت الاجواء ديال الكريسماس، ماشي هذا اللي فات ولكن اللي كان موراه. كما كتشوفوا الدنيا خاويه، بنادم مشى بحالو بكري. وهذه كانت اخر خدمه حلفت فيها غادي نخدم فيها الخدامي ديال تماره. الخدامي ديال تماره لانك كتخدم مع الديخيبيش بزاف. وانا درت الفكره ديالي، وماشي عيب تخدم بحال هاد الخدامه الاخوان الا كنتي داير هدف ديالك تجمع بها الصريفه ومن بعد دير ديبلوم، من بعد دير خدمه اخرى من بعد. والمهم والاهم وهو تكون عندك اللغه، طور اللغه ديالك. كلما طورتي اللغه ديالك كلما كان احسن. هنا كتشوفوا هنا فين كيبدلوا البنايه، فين كيحطوا حوايجهم. وهنا كتلقى جميع انواع ديال الناس اللي مختصين في هادشي ديال البناء، كتلقى التريسيانات، كتلقى مهم شركات كيصيفطوهم كل مره في بلاصه. هادو هما التجارب ديال الخدامي ديالي الاخوان اللي خدمت فيهم لمده 3 سنوات من نهار حطيت رجليا في بريطانيا. تحياتي لكم الاخوان، واللي عنده شي هدف يخدم عليه. والخدمه راه ماشي عيب، ولكن العيب تبقى في نفس النيفو. تحياتي لكم.